السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالتعليق الأول من طرف الأخت خديجة. الأخت هي من المتابعات الوفية للقناة. سبق أنني أجبتها على عدة أسئلة. الأخت مقدم لها من طرف الأخ بالولايات المتحدة على شمل الإخوة، وكما تفضلت في تعليقها المحترم تقول: السلام عليكم. وعليكم السلام أخي جلال، شكرا جزيلا على ردك ومجهوداتك معنا، وإن شاء الله نتمنى كل الخير للجميع، وأعدك أن أخبرك بكل جديد إن شاء الله. نتمنى لك الأخت خديجة حظا موفقا ومسار موفقا إلى أن تتمموا إجراءات لم شملكم من طرف الأخ بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هذه القناة ترحب بكم جميعا بدون استثناء، وفي حالة أنه لديك استفسار أو تساؤل فإن شاء الله القناة ترحب بك وترحب بالكل، ليس هناك من مشكل. ونؤكد أيتها مستجدات ممكن أن تشاركيها معنا، هذا بالطبع سوف يظل في ميزان حسناتك، لأن هناك إخوة وأخوات كذلك هم مقدم لهم من طرف إخوتهم بالولايات المتحدة، بالطبع منهم من مقدم لهم منذ فترة يعني قصيرة، ومنهم من هم مقدم لهم منذ فترة طويلة. ونتمنى لكم إن شاء الله مسار موفق، وأشكرك الأخت خديجة على التعليق المحترم، ومرحبا بك دوما في القناة. ننتقل للأخ صالح، يقول: كم عدد الفيز التي منحت لحد الآن للفائزين بالنسبة للجزائر؟ إذن هنا الأخ الكريم إن شاء الله خير، لن يتبقى إلا القليل وسوف تنتهي إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبالطبع دائما أنا أقوم بتنزيل برنامج أوضح فيه الإحصاءات الأخيرة التي تتعلق بالتأشيرات التي منحت على مستوى القارات والبلدان. وإن شاء الله خير أخي الكريم، ممكن أنني سوف أقوم بتنزيل هذا البرنامج عما قريب، وأتمنى أن تكون في الموعد. بالطبع سوف أضع إحصاءات تتعلق بالفائزين الذين هم من الجزائر، والفائزين الذين هم من المغرب، مصر، إلى غير ذلك من البلدان المعنية بالقرعة العشوائية الأمريكية. وأتمنى أخي أن تكون في الموعد أخي، والبرنامج أعدك بأنه سوف أقوم بتنزيله عما قريب ريثما تنتهي إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2024. وبالطبع هناك إحصاءات سوف نعود لها كمصدر موثوق، بالطبع وهو موضوع من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي، والذي يتعلق بالفيز التي منحت على مستوى القارات والبلدان. وأشكرك الأخ الكريم على هذا السؤال المحترم، وبالطبع هذا السؤال ممكن أنه يطرح كذلك من طرف إخوة وأخوات كذلك هم يهمهم الأمر، ممكن أنهم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبالتوفيق أخي ومرحبا بك. انتقل إلى أخت تقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أخي، أنا خطيبي في أمريكا عمل لمحامي، وبعد هذا توصلت بتحليل من طرف أنفاسي. ماذا يعني هذا؟ إذن هنا الأخت الكريمة لازم أن توضحوا لنا تاريخ التقديم الذي تم فيه التقديم على
لم الشمل من طرف الخطيب لكم، وكذلك ممكن أن توضحوا لنا الولاية التي تم فيها التقديم. وبالنسبة للخطيب، هل هو أمريكي الأصل أي ابن البلد، أم هو لديه جنسية أخرى متحصل على الجنسية الأمريكية؟ أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ولا بأس أن توضحي لنا التاريخ الذي تم فيه التقديم لكم على فيزا الكاي 1 أي فيزا فيونسي، فيزا خطوبة. متمنيا لك التوفيق، ولا بأس أن توضحي لنا جنسيتك من أي بلد أنت، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف آخر يقول: سلام أخي. وعليكم السلام. هل بدأ إرسال المواعيد أو لا زال؟ إذا هنا الأخ الكريم لازم أن توضح لنا جنسيتك من أي بلد أنت. بالطبع اتضح لي بأنك فائز بالقرعة الأمريكية سنة 2024. ممكن أن توضح لنا الكاس نمبر الذي يخصك، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل. بالنسبة للمواعيد والمقابلات، هي مسترسلة أخي الكريم، هي مسترسلة. وبالطبع هناك إخوة تواصلوا معي، توصلوا برسالة أو رسائل المواعيد والمقابلات، منهم بالطبع من لا زال يشتغل على ترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب قبل الموعد والمقابلة. وكذلك هناك من ينتظر دوره للتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وهناك إخوة والحمد لله اجتازوا المقابلة بخير وسلام، وهم بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة للسفارة الأمريكية تشتغل بنظام على استقبال كل من هو معني بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، ونؤكد على الذين هم ملفاتهم جاهزة للمقابلة أخي الكريم. بالنسبة لاستقبال المواعيد والمقابلات، ساري المفعول بالسفارات الأمريكية. وهنا نؤكد على الذين هم فائزون بالقرعة العشوائية الأمريكية أخي الكريم. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ سيف الخدي يقول: زوجتي في أمريكا قدمت لي لم شمل وعينت لي محامي، وأنا يمني من الإمارات العربية. ما هي الخطوات وكم مدة كل خطوة تقريبا؟ إذن هنا لازم أن توضح لنا أخي الكريم بالنسبة لنوع التأشيرة التي قدمت لك من طرف الزوجة. الزوجة هل هي أمريكية الأصل أم هي أجنبية متحصلة على الجنسية الأمريكية؟ وكذلك ممكن أن توضح لنا تاريخ يعني التقديم الذي تم فيه التقديم لكم بالولايات المتحدة الأمريكية، لكي أجيبك بالوضوح أكثر وأكثر. بالطبع المرحلة الأولى التي نقدم فيها الطلب لا تستغرق وقتا طويلا. المرحلة الثانية أي لدى National Visa Center Embassy هي التي تأخذ وقتا أطول من المرحلة الأولى. إذن على العموم بالنسبة لشمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية بالجنسية ممكن أن يأخذ من 2 إلى 2.5. أما في حالة أنه مقدم لك على فيزا خطوبة فالمدة هي تقتصر، ممكن قد تصل إلى 1.5، ممكن أقل من هذه المدة التي ذكرنا لك. إذن هنا أخي الكريم أجبتك بالواضح أكثر وأكثر عن الخطوات. جميعها خطوتان بالولايات المتحدة. المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS نقدم له الطلب. عندما تتوصل بالموافقة المبدئية سوف ينتقل الملف إلى المرحلة الثانية إلى National Visa Center Embassy، ثم هناك دراسة ومعالجة الملف. سوف تطلب منكم وثائق وإلى غير ذلك. ثم بعدما سوف يدرس الملف بشكل نهائي سوف يرسل إلى المرحلة الثالثة أي خارج الولايات المتحدة، ونعتبرها الفاصلة والحاسمة لأجل استقبالك للتحصل على فيزا لم شمل من طرف الزوجة التي هي بأمريكا. هذه هي الخطوات أخي الكريم، والمدة قد وضحناها لك الأخ سيف الخدي. وفي حالة أنه لديكم مستجدات وأتممتم الإجراءات فلا بأس أن تشاركونا البشرى بتحصلكم على الفيزا. وكذلك الأخ الكريم ممكن
أن توضح لنا الولاية التي تقيم فيها الزوجة. ونقطة كذلك مهمة، ما دام أنكم مكلفو محامي للاشتغال على ملفكم فلا داعي للقلق. أيتها إجراءات تتعلق بملفكم فلا بأس هنا، في حالة أنه اتضح لكم الغموض في الإجراءات والخطوات فممكن أن تستشيروا المحامي الذي وكلتموه للسهر على الملف، وهذا من حقكم لأنكم بالطبع دفعتم له واجب أو أتعاب الاشتغال على ملفكم، ليس هناك من مشكل. وبالطبع المحامي سوف يوضح لكم كل ما هو مهم يتعلق بالإجراءات خطوة بخطوة. أنا أجبتك أخي الخدي، أجبتك يعني بالمختصر المفيد. هذه هي الخطوات، ووضحنا لكم المدة التي تقتصر على 2.5 سنين في حالة أن الزوجة هي مقدمة لك على فيزا ساي R1 أو هناك تأشيرة أخرى كذلك، أو أنها في حالة مقدمة لك على فيزا خطوبة أي فيزا الكي 1. هذه التأشيرة قد تأخذ منكم كمدة منتظرة 1.5 سنة كأقصى حد، ممكن أقل. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى مون غفلة تقول: أخي جلال، هل يستطيع زوج أختي أن يتكفل بي مع العلم أن الأم هي من دفعت لي معاملة لم شمل فيزا F2 باي لأنها لا تشتغل؟ قالت لي أن زوج أختي هو من سوف يتكفل لي بالملف للم شملي من طرف أمي. وشكرا أخي كثيرا. العفو الأخت. إذا هنا على حسب ما استنتجت أنتم مقدم لكم من طرف الوالدة بأمريكا. بالطبع أنتم لديكم قلق وحيرة عن الكفيل أو من يدعم الملف المقدم لكم من طرف الوالدة. إذا هنا ليس بالمشكل. في حالة زوج الأخت تتوفر فيه شروط الضمان والكفالة لكم فممكن للأم أن تستعين به، ليس بالمشكل. وممكن أن الملف يأمر مرور الكرام، ليس بالإشكال الأخت الكريمة، لأنه قانون الهجرة الأمريكي بالطبع واضع، يعني نقاط مهمة يشتغل عليها بالنظام. في حالة أن المقدم أي المهاجر المقيم بالولايات المتحدة إذا أراد أن يقوم يعني بالتقديم على طلب لم شمل لعائلته، سواء أبناء، إخوة، والدين، أزواج، في حالة أن وضعه لا يسمح بالتكفل بهذا الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فممكن لهذا المهاجر أن يستعين بصديق أو شخص من المقربين بالولايات المتحدة الأمريكية، شرط أن نجد هذا القريب أو هذا الصديق تتوفر فيه الشروط المطلوبة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والتي تتعلق بسبونسور أو ما يسمى بالكفيل أو الضامن. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا للتأكيد من جديد، ليس هناك من مشكل. ممكن أن تستعين الأم بالكفيل الذي أسميتموه بزوج الأخت، ليس هناك من مشكل. بالطبع نجد بأنه تتوفر فيه الشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والتي تتعلق بالكفيل، وإن شاء الله أموركم تمام. ولكن هناك نقاط مهمة لازم أن توضحوها لنا. بالنسبة للأم، هل قدمت عن طريق محامي؟ تاريخ التقديم لكم؟ الولاية التي تم فيها التقديم؟ وبالنسبة للأم، هل قدمت لك وهي حاليا مثلا لديها فقط الجرين كارد أم متحصلة حاليا على الجنسية الأمريكية؟ لازم أن توضحوا لنا هذا. وبالنسبة للأم كذلك، هل هي مقيمة لوحدها في سكن لوحدها؟ هل تشتغل؟ كم هو عمرها؟ وإن شاء الله ممكن أنه سوف أجيبكم في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. بالطبع عندما سوف تجيبوا على النقاط التي سألتكم عليها كتوضيح عن الأم وظروفها المعيشية بالولايات المتحدة الأمريكية،
إن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل هذا لمساعدتكم لإتمام إجراءات الملف الذي يتعلق بكم في أحسن الظروف والأحوال، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ آدم يقول: ما هي شروط لم الشمل بالنسبة للإخوة؟ الشروط أخي الكريم التي تتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية سبق أنني وضحتها عبر القناة في برامج ممكن أن تقوم بالعودة إليها، ولا بأس أن أجيبك يعني بالمختصر المفيد. إذا بالنسبة للشروط المهمة التي لازم أن تتوفر في المهاجر بالولايات المتحدة إذا أراد التقديم لإخوته سواء أخته أو أخيه، هنا لازم أن نجده يشتغل، يتوفر على مسكن، دخل سنوي محترم، حساب بنكي، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية. وإن شاء الله إن توفرت فيه هذه الشروط، ولكن هناك شرط أساسي نقرنه بهذه الشروط التي سردتها عليك: لازم أن يتوفر على أو حاصل على الجنسية الأمريكية. في حالة أنه ليس لديه الجنسية الأمريكية فلا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بإلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. في حالة مثلا لديه فقط الجرين كارد، هنا لازم أن ينتظر ريثما يتحصل على الجنسية الأمريكية، ممكن ما بعد 5 سنوات. وفي حالة أنه متزوج بأجنبية ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات. المهم لم شمل الإخوة إلى أمريكا لازم أن نجد هذا المهاجر أي الأخ المقيم بأمريكا الحاصل على الجنسية الأمريكية ممكن له أن يقوم بلم شمل الإخوة، ليس هناك من مشكل. أما في حالة أنه لديه الجرين كارد فقانون الهجرة الأمريكي لا يخول له هذا، ولازم أن ينتظر ريثما يتحصل على الجنسية الأمريكية. وكذلك نقاط مهمة وضحناها لكم قبل قليل والتي تتعلق بوضعه المعيشي بأمريكا، سواء دخل، مسكن، حساب بنكي، أداء ضرائب الحكومة الأمريكية إلى غير ذلك من الشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والتي تتعلق بلم الشمل العائلي. أتمنى أن تكون يعني هذه النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديك استفسار آخر آدم فمرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى الأخت صوفيا تقول: السؤال المطروح: ما هي المدة المنتظرة في المرحلة الأولى USS بالنسبة لحاملي البطاقة الخضراء؟ إذا الأخت صوفيا لازم أن توضحي لنا نوع التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها أو الفئة، لأن لم شمل العائلي إلى أمريكا تختلف كل فئة عن فئة أخرى. لم شمل الأزواج ليس هو لم شمل الأبناء، ولم شمل الأبناء ليس هو لم شمل الوالدين، ولم شمل الوالدين ليس هو لم شمل الإخوة. إذا هناك فرق. بالطبع هؤلاء يعني المعنيون سواء دائرة أولى أو دائرة ثانية الذين نقدم لهم بأمريكا على طلب لم الشمل، بالطبع هناك مرحلة أولى والتي تفضلت بها وهي مركز الهجرة والمواطنة. بالطبع كل ملف من هذه الفئة يأخذ وقتا. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ولا بأس الأخت صوفيا أن توضحي لنا النوع أو الفئة التي أنتم مقدمون عليها بالولايات المتحدة، وإن شاء الله سوف أوضح لك المرحلة الأولى كتقريب فقط، لأن كل ملف سوف نجده يأخذ مدة كدراسة له إلى أن نصل إلى الموافقة، ممكن الرفض يعني المبدئي أو الموافقة المبدئية. إذا هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار. ونؤكد بأن فئات وأنواع لم شمل العائلي إلى أمريكا تختلف في المدة المنتظرة عندما نقدم في المرحلة الأولية لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. وعندما سوف توضحي لنا الأخت صوفيا النقاط التي سألتك عليها قبل قليل عن الفئة أو النوع التي قدمتموه بأمريكا لدى مركز الهجرة والمواطنة، سوف أجيبك بالواضح عن المدة التي ممكن أن تأخذها المرحلة الأولى لدراسة الملف في المرحلة المبدئية
الأولى. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. هناك تساؤل كذلك يطرح من طرف أخ أو أخت عن المدة التي ممكن أن يستغرقها لم شمل الزوجة كمرحلة ثانية. إذن هنا على حسب ظروف يعني الملف، هل هو مكتمل بنعم أم لا. المرحلة الثانية تأخذ وقتا أطول من المرحلة الأولى، والمرحلة الثانية تعنى بناشونال فيزا سنتر انفستي. لا بأس أن توضحوا لنا بالنسبة لتاريخ التقديم الذي قدمتم فيه على لم شمل الزوجة، الولاية التي تم فيها التقديم، هل كلفتم محامي للسهر على الملف؟ وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبكم في البرنامج المقبل، لأن هذا السؤال هو مقترن مع السؤال الأول الذي أجبت عليه قبل قليل، والذي هو مطروح من طرف الأخت صوفيا. الأخت صوفيا يعني طرحت سؤال مهم، يعني المدة التي ممكن أن يأخذها يعني الملف في المرحلة المبدئية للم شمل، ولكن لم توضح الفئة. أما بالنسبة لهذا السؤال الآخر بالطبع هنا وضحوا لنا لم شمل الزوجة. إذن أكدنا بأن المرحلة الثانية تختلف كذلك من ملف إلى ملف آخر على حسب جاهزية الملف، هل هو مكتمل بنعم أم لا. بالطبع هناك بعض الملفات ممكن أنها تأخذ وقتا طويلا، هناك بعض الملفات ممكن أنها تأخذ وقتا أقصر على حسب يعني الوثائق التي قمنا بدفعها إلى ناشونال فيزا سنتر، والمدة تختلف كذلك. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. ننتقل إلى بعض التعليق المحترمة من طرف الأخ موسى، يقول: نحبك أخي، أحببكم الله الذي أحببتموني فيه. نتمنى لكم التوفيق أخي الكريم، ومرحبا بك دوما في القناة، وتشكر على التعليق المحترم. واكتفي بهذا القدر من الأسئلة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتكم في برنامج اليوم، أعدكم بأنني سوف أجيبكم في البرنامج المقبل، لأنني لا أستثني منكم أحدا، وأتمنى أن تتفاهموا الأمر، لأنني أجيب على الدور. وبالطبع كما تعلمون لدي مشاغل، لدي أهل، لدي عمل إلى غير ذلك، وأنتم تعرفون الحياة وظروف الحياة، وأنا أجيبكم على أسئلتكم وألبي الطلب للكل. في حالة أنني تأخرت على بعض الإخوة عن الإجابة عن أسئلتهم، فلا بأس أن تطمئنوا، وكذلك لا بأس أن تقدروا الظروف وتتفهموا الأمر. وإن شاء الله أعدكم بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، وأنا أعطيكم حيزا من وقتي للإجابة عن أسئلتكم، وهناك وقت أشتغل فيه على حياتي، وكذلك أقوم بتنزيل برامج تتعلق بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية على العموم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.